مرحبا ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه دعم الجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على واحد لا كيسيون تري امبورطون توجور كيتحط في لي زيكزامان في الشابيتر ديال ترانزستور بيبولير. ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو لانه كاين فيه واحد لي بياج اللي اغلب الطلبه ما كيردوليش البال نهار الامتحان، وكيقدر انه مثلا واحد الطالب كيجاوب على الامتحان كامل ولكن كينسى واحد المعطى. داكوغ، وفي الاخير كيجيب واحد المعدل اللي هو غير منتظر لانه كيقول لك راني جاوبت على الامتحان مزيان ولكن هو كينسى واحد لي بياج. داكوغ، ركزوا معايا مزيان باش ما تطيحوش مع ليكزامان يعني في هذا الخطا. اكزامان سوا لو مونتاج دان ترانزستور بيبولير NPN de la figure suivante. كلشي لي زيتيديون كيعرفوا دروكا لو ترانزستور NPN. دونك هادشي راه ديجا شرحتو في بليزيور ديال لي فيديو. لا كيسيون اللي يعني اللي توجور كيتحط في ليزامان هو دوني لو شيما اون مود ديناميك. داكوغ، فوالا هذا هو لو شيما دان ترانزستور بيبولير. D'accord, on a deux condensateurs, faites attention, on a deux condensateurs avec un tension générateur de tension, d'accord. Voilà, faites attention, on a un interrupteur ouvert, d'accord, on a un interrupteur ouvert, c'est-à-dire la résistance RL non liée avec le condensateur, d'accord. Voilà, on a les quatre les résistances, c'est très bien. Donc, on a les données ou bien les composants d'un transistor bipolaire. Lorsqu'on تردوا لي البال دائما نهار الاكزامان هما المعطيات، لان المعطيات راه هما اللي كيعطوك الشيما ديال الديناميك. يعني ماشي مباشره انني كيف غادي يعطيني الاستاذ واحد يعني واحد لو سيركوي دان ترانزستور بيبولير ونجي ديريكت نوضع يعني الشيما الديناميك، لان كلشي كيتركز على هاد المعطيات مزيان، لان المعطيات راه هما اللي كيعطيوك الشيما الديناميك. يعني التصور ديال يعني الشيما الديناميك راه هما هاد المعطيات، لان الا غلطتي وما قريتيش مزيان هاد المعطيات راه غادي توضع واحد لو شيما الديناميك اللي هي غلط وكتجاوب نتا على لا كيسيون اللي كتقول بلي هذوك لا كيسيون اللي جاوبتي عليهم راه صحاح، لان نورمالمون راك نسيتي واحد المعطى. داكوغ، فوالا عندنا les caractéristiques, la résistance H11 il est différent de 0, d'accord. H12 égale à 0, bêta il est toujours la résistance H de 1 différent de 0. اللي خصكم تردوا ليه البال مزيان في هذا الفيديو هو هاد لا ريزيستونس. داكوغ، انا اللي مهم عندي في هذا الفيديو هو خصكم تردوا البال هاد لا ريزيستونس لان هذه هي اللي كلشي. داكوغ، الفيديو اللي قبل داكوغ الفيديو اللي شفنا قبل كيفاش نتخاصوا واحد لو شيما ديناميك عندنا هذا المعطى اش دو 2 الي ايكال ا 0. داكوغ، هادشي شفناه في الفيديو اللي قبل. داكوغ، في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نزيدو يعني ملي غنبغيو نرسمو لو شيما ديناميك غادي نزيدو هذا المعطى اللي هو عندنا لا ريزيستونس اش دو 2 ديفيرون دو 0، يعني داخله في الشيما الديناميك اللي اغلب الطلبه كيغلطوا في هذه مزيان، يعني كينساوها وما كيردش ليها البال وكيوضع لو شيما وكيجاوب على لا كيسيون في الاخر ما كيجيبش المعدل لانه كينسى هذا المعطى. داكوغ، فيت اتونسيون على ليكزامان دائما نقراو المعطيات مزيان. هذا يمكن لي نجاوب على السؤال ونشوف كذلك المعطيات يعني لي دوني، يعني ماشي ديريكت كنقرا السؤال وكنجاوب عليه، خصنا نقرا المعطيات. داكوغ، لان الشيما الديناميك كتعتمد على يعني هذا لو سيركو كتعتمد كذلك على لي دوني. كنظن باللي الميساج راه واضح. حاولوا يعني تفكروا في هذا ليكزامان، عطيو شويه ديال المجهود. ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. Pour tracer le schéma dynamique, on utilise toujours les étapes. La première étape, chaque condensateur on remplacé par un fil. D'accord. كذلك chaque générateur de tension continue ممكن تلقاه بهذا لو سامبول ou bien هذا لو سامبول. Voilà. Donc إلا تلاقيتي هذا لو سامبول ديال générateur de tension continue ou bien هذا لو سامبول راه توجور كنعوضوها par un fil. Voilà. D'accord. La deuxième étape, quand on rejoint le schéma, d'accord, quand on rejoint le schéma, chaque condensateur va être remplacé par un fil. Voilà. Puis même le condensateur va être remplacé par un fil. Voilà. Donc voilà la première fil. Voilà la deuxième fil. C'est très bien. كذلك le générateur de tension continue va être remplacé par un fil. Voilà. فيت اتونسيون راه كاين بعض الطلبه راه ممكن يجي لهنايا ويعمل هنايا واحد الفيل، لان هنايا عطاك انا من الاول راه انتريبتور اللي هو اوفيرت
داكوغ. هاد الفيل راه ما عندوش علاقه بهاد الانتيريبتور، خلي توجور هاد الانتيريبتور اوفيرت. فيت اتونسيون، دونك فيت اتونسيون على ليكزامان. دونك عندك هنا الكوندونساتور، يعني الكوندونساتور غادي نعوضو فقط بالفيل، ما عندوش علاقه بهاد الانتيريبتور. داكوغ. فوالا لا دوزيام ايتاب كنرجعو لو شيما. داكوغ. وكنقسموها تروا ديال لي بارتي. داكوغ. لا بروميير بارتي اللي عندو علاقه بلا ترانزستور. داكوغ. لا دوزيام بارتي كنحاول دائما نبسط هاد لو شيما باش كلشي يفهم. داكوغ. هادي هي لا دوزيام بارتي. فوالا. وهادي هي لا تروازيام بارتي. فوالا. دائما كنقسمو هاد لو شيما دو ترانزستور باش ان شاء الله كلشي يفهم. داكوغ. فوالا. بالنسبه لو ترانزستور لا ترانسفورماسيون ديال لا ترانزستور. فوالا. روغاردي بيان. فوالا. روغاردي بيان. عندنا هنايا توجور لا ريزيستانس H11. داكوغ. عندنا توجور لا ريزيستانس H11. فوالا. وعندنا جينيراتور دو كورون. فوالا. هاد الجينيراتور دو كورون توجور بيتا فوا لو كورون اي بي. داكوغ. ممكن نعمل هنايا بيتا او بيان H21. داكوغ. لان H21 شحال كتساوي؟ H21 راه كتساوي بيتا. داكوغ. ممكن تلقاها H21 او بيان بيتا. داكوغ. دونك راه نفس الشيء. سي تري بيان. فوالا. عندنا هنايا لا باز. داكوغ. فوالا. عندنا هنايا ليميتور. فوالا. وعندنا هنايا هنايا الكوليكتور. سي تري بيان. فيت اتونسيون لان هادي هي اللي مهمه عندي. داكوغ. دونك هادي فقط لا ترانسفورماسيون ديال هاد الترانزستور. داكوغ. هاد لو ترانزستور ان بي ان لا ترانسفورماسيون ديال لو شيما اون ديناميك هي هادي. مزيان. اللي مهم عندي انايا هو هاد المعطى. داكوغ. هاد المعطى راه هو اللي مهم عندي. H21 ملي كتكون عندنا H21 ايكال 0 ما كنزيدوش لا ريزيستونس. داكوغ. هاد H21 ملي كتكون عندنا 0 كنخليو الشيما الديناميك بحال هكذا وتنكملو. داكوغ. تنكملو يعني بحال اللي شفنا في الفيديو اللي قبل. مزيان. مي في هاد لا فيديو عندنا H22 ديفيرون دو 0. ملي كتكون عندنا H22 ديفيرون دو 0 هنايا فيت اتونسيون. داكوغ. يعني لا ريزيستونس ديال H22 راه داخله في هاد لو شيما ديناميك. داكوغ. دونك روغاردي بيان. هاد لا ريزيستونس H22 غادي تكون اون باراليل افيك générateur de courant. D'accord. غادي تكون en parallèle avec le générateur de courant. Faites attention. هذه هي اللي خصكم تردوا ليها البال. فوالا. دونك دائما كنعملوها en parallèle avec le générateur de courant. واحد على واحد مقسوم على H22. فوالا. Faites attention. D'accord. ملي كتعطى لينا هاد يعني ملي كتعطى لينا لا ريزيستونس H22 ديفيرون دو 0 يعني كتكون عندها واحد لا فالور توجور كتكون اون باراليل افيك جينيراتور دو كورون. هادشي اللي ما عملتوش في الفيديو اللي قبل باش تعرفوا لا ديفيرونس. داكوغ. سي تري بيان. دابا غادي نكملو على الشيما. فوالا. روغاردي بيان. فوالا. عندنا هنايا دونك فوالا. روغاردي بيان. عندنا لو كورون اي بي. داكوغ. عندنا هنايا لو كورون ديال الكوليكتور وعندنا هنايا لو كورون ديال ليميتور. سي تري بيان. بعد ما كنوضعوا لي شيما يعني لا بروميير الشيما ديال لو ترانزستور ان بي ان كنجيو دابا تنكملو على هاد لو شيما. دونك كيبان لينا هادشي راه ساهل. داكوغ. عندنا لا ريزيستونس R1 et R2. Regardez bien. عندنا لا ريزيستونس R1 en parallèle avec la résistance R2. Pourquoi en parallèle la résistance R2 لان عندك هنا لو كورون I1. داكوغ. وعندك هنايا لو كورون ديال هاد الجينيراتور. داكوغ. الجينيراتور دو طونسيون. فوالا. روغاردي بيان. عندنا هنايا واحد لو بوان ام. فوالا. دونك هاد الكورون غادي يجي لهنايا غادي يدوز. فوالا. غادي تقسم اون دو بارتي لان الكورون اللي كيدوز هاد لا ريزيستونس R1 ماشي هو نفس الكورون ديال لا ريزيستونس R2. داكوغ. اون باراليل. داكوغ. فوالا. Alors la résistance R1 en parallèle avec la résistance R2 égale à quoi? Égale à la résistance R1 R2 divisé par la résistance R1 plus la résistance R2. C'est très bien. Par exemple, نسميوها مثلا واحد la résistance RP pour simplifier plusieurs des résistances. D'accord?
فوالا عندنا هنايا واحد لو بوان ام. داكوغ غادي نزيدو قلنا غادي نزيدو واحد لا ريزيستونس اللي هي اف بي اون باراليل. داكوغ فوالا روغاردي بيان هادي هي لا ريزيستونس. فوالا هادي هي لا ريزيستونس اف بي. سي تري بيان. Voilà, donc regardez bien, donc on a dit le point M, d'accord? Voilà, regardez bien, on a le fil, on va dire le générateur, d'accord? Voilà, on va dire le générateur, on va dire le schéma. Voilà. C'est très bien. D'abord, on va dire la troisième. Voilà, après même sur la troisième partie, on a le sens du courant. Voilà, regardez bien le sens du courant. On a IE, dit le générateur. D'accord. On a le courant, on a IP. Donc, le courant maintenant, on va dire IP. C'est très bien. D'accord. Voilà, d'abord, on va dire sur la troisième partie. D'accord. C'est très bien. Voilà la troisième partie, regardez bien, on a le point de l'émetteur, d'accord, on a le point de l'émetteur avec une résistance. Voilà, quand je vous l'ai dit, quand je dois la résistance. Voilà, RE. Voilà, regardez bien, on a l'interrupteur ouvert. Voilà, regardez bien la résistance RL, راه كيدوز منها حتى شي كورون. داكوغ لان عندنا واحد الانتربتور اوفيرت. دونك هاد لا ريزيستونس راه زايده مزيان. باغ اكزومبل مثلا الا مشيتو واحد الامتحان وتلاقيتي مثلا يعني عندك هنايا واحد الفيل، غتجي لهاد لو شيما ديناميك وغادي تزيدها. داكوغ فوالا غادي تزيد هنايا هاد لا ريزيستونس اللي هي ار ال. داكوغ دونك غادي تزيدها بهاد لا ميثود. داكوغ مي فهاد يعني فهاد لو شيما ما غاديش نزيدوها لان عطاك هنا الانتربتور اوفيرت. فوالا دونك ما غاديش نزيدوها. فوالا الوغ عندنا هنا واحد لا ريزيستونس اف سي. روغاردي بيان هادي هي لو بوين ديال الكوليكتور. داكوغ فوالا غادي ناخدو هاد يعني هاد لو فيل مع هاد لا ريزيستونس. فوالا غادي نزيدوها في هاد لو شيما. فوالا فوالا هادي هي لا ريزيستونس ار سي. فوالا ابخي كنزيد هنايا واحد الخيط اللي كيربط ليا جميع هاد لي كومبوزون. فوالا كنزيد هنايا واحد الفيل اي فوالا. فوالا هادي هي لو شيما ديناميك ديال لو ترانزستور ان بي ديال هاد لا فيغور. داكوغ فوالا عندنا هنايا لا طونسيون دونطري. فوالا عندنا هنايا لا طونسيون دونطري. سي تري بيان. وعندنا هنايا لا طونسيون دو عندنا هنايا لا طونسيون دو سورتي. فوالا في اس. فوالا كنظن بلي لو شيما ديناميك سي تري فاسيل. اللي خصكم تردوا ليه البال هو هاد لا ريزيستونس، لان هادي اغلب الطلبه يعني تيغلطوا فيها ليكزام، لان هادي عندها علاقه بلي دوني. داكوغ فوالا الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش تضعوا في كومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله هادو ينضموا للقناه.